السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندوي على فواتير الماء والكهرباء اللي من وراء الحجر الصحي. شحال من واحد اتصل بيا وقال لي بلي اثمنه طلعوا لي بشكل رهيب، وملي بديت كندخل مع كل واحد في التفاصيل علاش فين باش كنلقى كل حاله بوحدها المشكل اللي عندها. هاد المعلومات اللي كاينين في هذا الفيديو مبازين على شركه توزيع الماء والكهرباء اللي كاينه في الدار البيضاء المحمديه، بحكم انني ساكن في هذه المنطقه عندي الفواتير ديالهم، ولكن في العموم راهم نفس القواعد اللي غادي نشرح لكم هنايا كيبقاو يطبقوا على جميع الشركات ديال توزيع الماء والكهرباء في المغرب كامل. لهذا طبق عليهم هادشي غادي نقول لك، ولا بان لك الامور ماشي هي هذيك اتصل بهم ودوي على حقك. هذا الفيديو راه مهم مزيان تكملوا حتى الاخر، لانه ديما كتبقى تخلص فواتير الماء والضوء وقت ما دختي رجع ليه وعاود تفرج فيه. وبدينا نبداو الحفله من الاول. نفترضوا نتايا يلاه شريتي ابارطومون جديده ويلاه سكنتي مبارك ومسعود ودخلتي الماء والضوء. الشركه اللي دخلتي عندها الماء والضوء كتجي تركب لك العداد اللي كيحسب لك شحال كونسوميتي ديال الماء وديال الضوء. هذا العداد كيبقى يحسب لك بالكيلووات شحال كونسوميتي ديال الضوء، وكيبقى يحسب لك بالمتر مكعب شحال خسرتي ديال الماء. 1 متر مكعب هو 1000 لتر. مزيان. باللي يلاه ركبوا العدادات طبعا تيكون فيهم الحساب ديالهم زيرو، صفر، ما كونسوميتي والو. كتبقى عايش الشهر ديالك الاولاني ناشط فرحان بالابارطومون ديالك، كتكونسومي الماء والضوء ترونكيل، والعداد تيحسب تك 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 تك. في الاخر ديال الشهر كيجي واحد من الشركه كيشوف العداد بعينيه وتيقيد شحال كونسوميتي، وكيجمع لك الحساب وكيوجد لك الفاتوره شحال غادي تخلص، والفاتوره كتوصلك الدار فيها الثمن وانت كتخلص ونبينا عليه السلام. ولكن صبر عليا ورجع معايا خطوه للور. كيفاش هذا السيد من الكيلووات او متر مكعب تيحولها لفلوس؟ وهذا سؤال مهم مزيان. وهنا غادي نجيو لهاد الورقه الزوينه الحبيبه اللي كتشرح كيفاش كنحسبوا الكونسوماسيون شحال كتخلص. النظام اللي خدام به المغرب كيتسمى نظام الاشطر، واللي هو كلما زدتي في الكونسوماسيون سواء ديال الماء والضوء كلما الثمن ديال الماء والضوء كيطلع. وانا نعطيك مثال باش تفهم. لاحظتي معايا الجدول اللي كيحسب الاثمنه ديال الكونسوماسيون في الدار البيضاء شنو كيقول؟ تيقول لك مثلا بالنسبه للماء الا كنتي انت كونسوميتي الى حدود 12 متر مكعب راك انت كتبقى في الطرونش الثاني في الفاكتوراسيون بروغريسيف، ولا فتي 12 متر مكعب راك كتدخل الطرونش الثالث وكتبدا في الفاكتوراسيون سيليكتيف. وانا مازال غادي نشرح لكم ومازال غادي تفهمني. نبداو بالفاكتوراسيون بروغريسيف اللي كتسالي ملي الواحد كيكونسومي اكثر من 12 متر مكعب في الماء. اشنو كتقول هذه الفاكتوراسيون؟ كتقول لك السي الا كنتي نتايا من الناس اللي كونسوماو ما بين 1 حتى 6 متر مكعب في الماء، فراك انت كيتقام عليك كل متر مكعب ب2 دراهم فاصله 99. هادشي في كازا. والكونسوماسيون اللي كتفوت 6 متر مكعب يعني من 7 ل 12 داكشي اللي زايد تيتقام عليك ب6 دراهم. نعطيكم مثال باش تفهموا. فرضا واحد كونسوما 9 متر كوب، كيفاش كطرى لي الحساب؟ هذا مازال قل من 12 متر كوب، يعني مازال في الفاكتوراسيون بروغريسيف. كيفاش كيدار لي الحساب؟ كنشدوا 6 الاولى اللي هي الى حدود الطرونش الاولاني وكنحطوها في الطرونش الاولاني، غادي يخلص كل متر مكعب بالثمن اللي كاين في الطرونش الاولاني اللي هو 2.99 للمتر مكعب، وثلاثه اللي بقات كندخلوها في الطرونش الثاني اللي هو كل متر مكعب يولي يتقام عليه ب6 دراهم بدل من 2 دراهم فاصله 99. الدوبل اللي هي في الطرونش الاولاني تقامت عليه 17.94 وفي الطرونش الثاني تقامت عليه ب 18 درهم. المجموع ديالهم هو بشحال تقام عليه الماء. مزيان. ولكن هنا غادي نجي نقول لكم واحد المعلومه. من غير الماء اللي كتكونسومي كاين حتى الماء اللي كتطلق، انه انت كتدخل الماء وكتخرج الماء في الواد الحار. هذاك التطهير الماء السائل حتى هو كيتحسب، وتا هو فيه الجدوله حتى هي عبر لي طونش، راه هو لتحت مكتوبه لاسينيسمون. يعني باش تفهم السيد ملي كيمشي يشوف لك العداد كيلقى فيه 9 متر كوب مثلا، راه 9 متر كوب كتخلصها كما دخلتي وكتخلصها كما خرجتي. الا جيتي تحسبها في لاسينيسمون لا ميم شوز، دير العمليه الحسابيه دير 6 في 0.35 و3 0.91 جمعها تعطيك الطرونش الاولاني 2 درهم فاصله 10 والطرونش الثاني 2.73 ودير الحساب ديالك. دونك عندك الماء والتطهير ديالو. هادشي بالنسبه للماء. وهادشي لحد الان كندوي لكم على الفاكتوراسيون بروغريسيف، لانه السيد مكونسومي قل من 12 متر مكعب. الا مشى حتى فات 12 متر مكعب كيدخل في الفاكتوراسيون سيليكتيف، كيدخل نيشان للشطر الثالث، والشطر الثالث كيحسب ليه الكونسوماسيون ديالو كامله كتحط ليه في الشطر الثالث من المتر مكعب الاولاني. يعني 13 متر مكعب كامله كتدخل للشطر الثالث. ماشي كنقسموها ليه، ما كاينش اقسام. يعني 13 كل متر مكعب كيتخلص ب6 دراهم، يعني كضرب 13.6 كامله كلشي كيدوز الطرونش الثالث. ولا مشى حتى فات 20 متر مكعب كيدخل الطرونش الرابع اللي هو كيبدا مكبر من 20 متر مكعب. يعني فوق من 20 مكعب فلوس كامله داكشي اللي كتخلصوا بالثمن ديال الطرونش الرابع اللي هو شحال داير 11 درهم فاصله 24. وهكذا اين فوا كتفوت 35 متر مكعب عاوتاني داكشي كامل اللي كونسوميتي كيدوز للطرونش الخامس، كيولي المتر مكعب كيتقام عليك ب 16 درهم فاصله 48. يعني راه فرق كبير ما بين الطرونش الاولاني اللي داير 2 دراهم فاصله 99 والطرونش الاخرين 16 درهم. يعني كاين فرق كبير في الكونسوماسيون. يعني الا كونسوميتي غير زايد بشويه يقدر يطلع لك الطرونش وتجوف لك الطريفه. مزيان واضحه. ونفس هذا الحساب
ديال لي طرونش بروغريسيف سيليكتيف بحالو كاين في الضوء. تاع الضوء غير هو الضوء الا بقيتي قل من 150 كيلو وات راك انت في البروغريسيف، راك يقسموا لك داكشي اللي جا على الطرونش الاول على الطرونش الثالث. اين فوا كتفوت 150 كدوز كلشي الطرونش الثالث كيولي يتقام عليك بدرهم، وهكذا. يعني قد ما كونسوميتي اكثر قد ما الثمن كيزيد يطلع. فهمتوا دابا اللابق؟ ولكن هذا الشيء كامل ما غاديش يوضح. تنديروا اكزرسيس بالواضح على واحد كونسوما مثلا 9 متر كوب، وانا هذا الشيء اللي كونسوميت هذا الشهر نيت في الفاكتوره ديالي. انا كونسوميت 9 متر مكعب، طلع لي المبلغ اللي خاصني نخلص هو 61 درهم. وباش نعرفوا لي ديتاي كدور الفاكتوره باش تشوف كيفاش داروا ليها الحساب. لاحظ معايا كاين واحد المستحقات ثابته اللي هي 15 درهم. هاد 15 درهم كتخلصها فيكفي. ما عرفتش شكون شي الشركات نفس الثمن 15 درهم تخلصها بالنسبه للماء. والضوء شي 12 درهم فاصل 24. هادو ثابتين، يعني كونسوميتي ما كونسوميتيش غتخلص 15 درهم وتخلص 12 درهم ثابته. بالنسبه عندي كاين واحد الحصه سميتها حصه المشاركه في العداد العام، وهذه كتكون غير عند لي زيموبل، لانه لي زيموبل كيكون عندهم واحد العداد كبير. عاد ما عداد كل عداد صغير ديال كل ابارتمون. هاد الفاكتوره كتقول ليها شحال كونسوميت انايا. كيجمعوا شحال جمعوا في العدادات ديال لي زابارتمون كاملين، كيشوفوا شحال كونسوما وكيشوفوا الكمال العداد الكبير، كيقارنوا. ديما العداد الكبير تيكونوا فيه شحال تكونسومات اكثر من كل مجموعه ديال لي زابارتمون. هذاك الشيء اللي يزيد كيعطيوك حصه على حسب شحال كونسوميتي، لان هذاك الشيء اللي كيخسروا ما عرفتش كيخسروا على الغسيل ديال الدار، لعيبات الكونسوماسيون ديال ليموبل كامله تيقسموا على لي زابارتمون. انا جاتني في الحصه ديالتي 5 درهم فاصله 49. مزيان. استهلاك الماء شدوا شنو داروا؟ ها هو لاحظتي معايا الشطر الاولاني قام عليه ب 17 درهم. شدوا 6 متر كوب وداروها في الشطر الاولاني اللي هو كل متر مكعب داير 2 درهم فاصله 9 تقامت عليه 7. واللي بقى حطوه في الشطر الثالث، لان عندي مازال هاد 9 متر كوب داخل في الكونسوماسيون بروغريسيف. عطاتني 18، دونك غادي نخلص 17.94 في الشطر الاول وزائد 18. مزيان. الا فرضا انا عندي اكثر من 12 متر مكعب غادي يشدوا 12 كامله ويحطوها في الشطر الثالث كامله، ما يقسموهاش كامل. مزيان. وكتجي تطهير السائل لا ميم شوز، هو بروغريسيف. سدوا 6 ضربوها في 0.35 عطاتهم 2 درهم فاصل 10، و3 ضربوها في 0.91 عطاتهم 2.73. المجموع ديال هادشي وحسبوه معايا عطاهم 61.26. وكتجي التفيه دايره 7%، كتخلص عليها 4.30. وكتجي طوابع الجبائيه، طوابع 0.16. هاد 0.16 كتخلصها الا كنتي تخلص كاش، اما لما كنتي تخلص كاش ما كتخلصهاش. وهاد الطوابع الجبائيه كاينه ديما في اي حاجه كتخلصها بالكاش. مشيتي للسوبر مارشي خلصتي بالكاش كتخلص الطوابع الجبائيه، اما اللي خلصتي بلا كارت ما كتخلصهاش. اوكي. والمجموع عطاني هو 65. دونك هذه الطريقه كيفاش حسبت الفاكتوره ديالي. ها انا عرفت نحسبها مزيان. لا ميم شوز نتوما قراو العداد ديالكم وحسبوا الفاكتوره ديالكم، سواء ديال الماء درت لكم غير ديال الماء. لا ميم شوز كاينه في الضوء حتى هي لا ميم شوز، غير هو مثلا في الفاكتوره ديال الضوء المستحقات الثابته مبدلين ب 12 درهم، وزايده فيها الضريبه المعروفه ديال الانعاش الفضاء السمعي البصري. وهذه الضريبه اللي كيجمعوها الموزعين ديال الكهرباء وكيعطيوها الدوله كتمشي للخزينه العامه للمملكه. وهذه الضريبه حريره الحساب ديالها شويه مرون، فيه البورسونتاج حتى هو عنده علاقه بالاشطر، تنديروا ليها بلان ديالها بوحده. وحتى في الفاكتوره ديال الضوء كتخلص التيفيه اللي في الحقيقه مرونه داخلين فيها بزاف لي ديتاي. وهذا الشيء اللي غادي ندخل فيه غادي نطول الفيديو، ماشي هو الغرض ديالي من هذا الفيديو. هذا الفيديو الغرض ديالي هو كيفاش تحسب مع الموزع ديالك الاشطر الروينه باش تعرف اللي ليك واللي عليك. وهذه الضرائب وهذا الشيء ان شاء الله ندير عليه فيديو اخر. دابا مزيان، دابا انتم عرفتوا كيفاش تحسبوا الفاتوره ديالكم. دابا نجيو اشنو طرا حتى الناس جاوهم الفواتير طالعين بزاف في شهر 6 مع الحجر الصحي. نبداو من الاول كيفاش تطرا الفيلم. كيف ما فهمتوا في هذا الشرح اللي فات، كتكونسومي كيجي هو يطلع عندك العداد كيضرب لك الحساب اللي شرحت لكم، كيعطيك الفاكتوره كتخلص نبينا عليه السلام. ملي جا هذا الحجر الصحي وزاره الداخليه خرجت واحد الدوريه لهاد الناس الموزعين الماء والكهرباء، قالت لهم واحد 4 نقاط خاصكم تلتزموا بهم. اولا ما تبقاوش تصيفطوا الناس يمشيو يقراو العداد، لانهم ريسك انهم هما ينقلوا كورونا على الناس. ثانيا ما تصيفطوش الناس يمشيو يتخلصوا، لانه كانوا كيقدروا يصيفطوا الناس يتخلصوا من عند الديور سور بلاص. زياده على انك تخلص في لازونج كاينه الامكانيه ديال انه يجي عندك هو يتخلص، هو ما بقاش يجي. ثالثا ما يبقاوش يصيفطوا الفواتير الورقيه لانهم عندهم ريسك ينقلوا كورونا. ورابعا ما يقطعوش على الناس الماء والضوء مهما كلف الامر واخا ما خلصوش، لانه اعتقد في الحاله العاديه الا ما خلصتيش الشهر الاولاني كيتسناو عليك واقيلا الشهر الثاني وكيعطيك واحد المده ديال 19 يوم كيقطعوا لك. قالت لهم هنا وزاره الداخليه ما تقطعوش على الناس مهما كلف الامر. ولحد الان هذه القضيه ديال القطع ساريه المفعول. لاحظتوا معايا في هذه القرارات اللي قالت وزاره الداخليه ما فيهمش قرار ما تخلصش على الناس، تقول لهم ما تقطعوش على الناس ولكن تخلص. شوف شي ميثود تخلص، سواء كانوا كيتخلصوا بلي زابليكاسيون او لا الناس كيمشيو عندهم لي جاجونس، كانوا مازال لي زاجونس حالين. في كازا سولتهم شنو داروا الشركه ديال كازا، قالت
يبدا يصيفطوا دي اس ام اس الناس وكيقول لهم الفاتوره ديالكم شحال غادي تخلصوا. ولكن السؤال اللي مطروح اللي هو بالمشكل كيفاش الشركات عرفوا شحال عنده في العداد باش صيفطوا ليه الفاتوره ديال نقولوا شهر مارس وشهر افريل وشهر ماي وشهر جوان 4 شهور نقولوا باش يعرفوا يحسبوا لك الفاتوره ديالك. وهذا مشكل كبير لانهم ما يقدروش يصيفطوا الناس. بالنسبه لهاد الشركه ديال كازا شنو دارت؟ خرجت واحد البلاغ كتقول للناس وانتم قراو العداد وصيفطوا ليا في السونتر ديالي اولا بار ميل ولا عيبات وديك الساعه نحسب لكم الفاكتوره. وبالنسبه للناس اللي بحالي اللي ما فراسهم والو واش خاصهم يشوفوا العداد ويصيفطوا ليهم داروا لهم ميثود اخرى في الحساب واللي هو قدروا لهم شحال تقريبا كونسوماو. كيفاش اعتمدوا انهم يقدروا الفاتوره؟ شدوا كل شهر بشهره وقارنوه مع سنتين قبل. مثلا نقولوا شهر 4 شدوا لك شهر 4 وقال هذا السيت شحال تقريبا غادي يكون كونسومو في شهر 4. كيشدوا شهر 4 ديال 2019 وشهر 4 ديال 2018 وكيقارنوهم مع شهر 4 ديال 2020. كيفاش كيديروا العمليه؟ نقولوا مثلا انا في شهر 4 ديال 2019 درت كونسوميت واحد 9 متر كوب وفي شهر 4 ديال 2018 كونسوميت 11 متر كوب. كيشدوا شهر 4 ديال 2019 كيشدوا الكونسوماسيون ديالو اللي هي 9 وكيقسموها على 30 اللي هي عدد الايام اللي في شهر 4 باش كيعطيهم كل نهار شحال كونسوميت. الا شديتي 9 وقسمتيها على 30 غتعطيك 0.3. انا كونسوميت 0.3 متر كوب في النهار. وكيديروا نفس الشيء بالنسبه للشهر ديال 2018 ابريل ديال 2018 كيشدوا 11 متر كوب وكيقسموه على 30 اللي عطاتهم 0.36. دونك كونسوميت في النهار شهر 4 ديال 2018 0.36 وكونسوميت في النهار ديال شهر 4 2019 0.3. كندير المجموع ديالهم اللي هو 0.66 وكنقسموا على جوج باش كيعطيني المعدل ديالهم اللي هو 0.33. 0.33 هو الموين اللي كونسوميت في الشهر ديال 4 اللي مخلط ما بين 2018 و 2019. هذا الموين هو اللي كيعتبروه الكونسوماسيون ديالي في شهر 4 ديال 2020. وهذا الموين اللي خرج لي 0.33 كيضربوه في 30 باش كيعرفوا شحال الشهر جات تقريبا 9.9 وقول 10 متر كوب جات في الشهر هي اللي قدروا ليا في 2020. وطبعا دابا غادي تسول علاش اخويا داروا هذه الحليله كامله وبداو يقسموا الايام وروينا كحله وكنا داروا غير المجموع ديال هذا وهذا وقسموا على بلا ما يبقاو يقسموا على الايام. وصراحه هذه القضيه على ما بان لي داروا على بلان ديال الاشطر باش ما يبقاوش يدخلوا في ديك الحليله ديال الاشطر شدوا قسموا على الايام باش يكون داكشي كامل على الايام لان الواحد يتجمعوا عليه 3 شهور يبدا يدوخ شكون الشهر اللي فيه اشطر كبيره وشهر داروا لي كلشي بحال كلشي بحال وهذا الشيء اللي جاني لوجيك اللي عنده مع المات يصحح لي هذا اللوجيك اللي فكرت به لتحت في الكومونتير. وهكذا كيتبازاو على الفاكتوره ديالك. دونك دابا انت باش كتعرفها بالفاكتوره نيت كتشوف في الفاكتوره كتلقى باللي مكتوبه فيها استيمي. لما مكتوبه ديك استيمي اللي كتشوف قدامك راها غير قدروها داروا هاد لا ميثود باش عرفوها. اما الا كانت مكتوبه فيها غولفي راه مشى شافها راه غولفي يعني مشي شافها وتحقق وهذا الثمن شحال. دابا المشكل اللي كاين شنو هو؟ علاش الناس جاهم بزاف الثمن غالي؟ لانه بعض الناس في الاستيماسيون ما جاتش معاهم. لان مثلا انا كنت ساكن في هذا لابارطومون جا الحجر الصحي خويتها مشيت عند دارنا فبقيت ساكن في لابارطومون ملي جاو يشوفوا لي الثمن ديالها قدروا لي ب 2019 و 2018 فاشنو وقع؟ انا ما كونسوميت والو ولكن 2019 و 2018 كنت ساكن كونسوميت جيت لقيت راسي غادي نلقى عندي 7.5 متر مكعب وانا ما درت والو. انا ما درت والو فهمتي اش نقول لك؟ والله ما يمشوش لا افترضنا الحجر الصحي بدا في شهر 3 داروا لي في شهر 3 شهر 4 وشهر 5 ولقيت راسي انا ما سكنتش كاع في لابارطومون ولكن عندي كونسوماسيون كبيره. هذا هو المشكل اللي واقع. دونك دابا الحل ديال هذا المشكل شنو هو؟ تشوف الفاكتور ديالك الا كانت مكتوبه فيها استيمي ما تخلصهاش وهنا الوقت لانه القرار ديال انهم ما يقطعوش ليك مازال كاين. دونك انت تسنى حتى يمشيو يشوفوا العداد ملي تشوف هذيك الفاكتوره غولفي عاد باش تقول هذه راه غولفي هذا هو الثمن اللي كونسومي. ودابا مؤخرا في شهر 6 القرار خرج باش يطلقوا لهم يشوفوا الناس الفواتير يعني كتاخذ مده مثلا في كازا محمديه العمليه كتاخذ مده لان ما يمكنش تشوف الديوره كاملين في دقه تاخذ واحد المده يعني توصلك الفاكتوره فيها غولفي مازال ما واقيلا ما كيوصلوش الفاكتورات شاكل الايميل ديالك ولا صوني عليهم ولا شي لعيبه شفتي الفاكتوره فيها غولفي عرف انه هذاك هو الثمن اللي شافوا لك. بالنسبه للناس اللي سكنوا ساكنين في لابارطومون وصلتهم استيمي وخلصوا وعاوتاني جاتهم فاكتوره اخرى غولفي وكتقول لهم باللي لا الاستيمي راه كانت غالطه راه كونسوميتو فعلا كثار من داكشي اللي استيمينا راه يقول لهم زيدوا لنا القد والقد وحتى هما حسبوا معاهم بهذه لا ميثود. شوفوا سيروا هبط شوف العداد ديالك وحسب شوف واش ضيعوك ولا لا فهمتيني. شوف العداد ديالك لان العداد بيناتكم وما ما يقدروش يزوروا في العداد وانت شنو العداد راه تحت منك. سير شوف العداد ديالك وحسب بهذه لا ميثود ديالك ودوي على حقك. دونك بخلاصه شنو غادي دير؟ غتمشي تشوف العداد ديالك شحال فيه سواء ديال الماء سواء ديال الضوء غتشد اخر فاتوره وصلاتك اللي هي ديال الماء ولا ديال الضوء ديال شهر 2 فرضا شهر 2 غتشوف شحال كان فيها شحال كان في العداد غتشد داك الشيء اللي كان في العداد عندك في الفاتوره وتشوف العداد ديالك دابا غتشد داك العداد نقص منه هذا الشيء يعطيك واحد المجموع. هذاك المجموع هو اللي كونسوميتي في هذوك الشهور كاملين شهر 3 شهر 4 شهر 5 اولا مثلا افترضوا شتي العداد ديالك في الاخر دخل معاهم شهر 6 يعني شهر 3 شهر 4 شهر 5 شهر 6 غتشد داك المجموع كامل وتحسب المجموع ديال الايام في هاد الشهور. شهر 3 فيه 31 يوم شهر 4 فيه 30 يوم شهر 5 فيه 31 يوم شهر 6 فيه 30 يوم المجموع
اسبوع ديال هاد الايام كتجمعهم شحال، شوف 120 شحال من نهار، وكتشد هاد الشيء الكيلووات كتقسموا على الايام صافي كيعطيك واحد النمر ديال الكيلووات، يعني كل نهار تقام عليك بكيلووات اولا بمتر مكعب شحال كل نهار تقام. وتشد الشهر الاولاني تقام عليا بالقد ديال جمعهم. الشهر الاولاني فيه 31 يوم، يعني جمع لي هاد الكيلوواتات وهاد الماء، ها هو عطاني الشهر الاول. الشهر الثاني شهر 4 حتى هو جمع لي 30 وهكذا يعطيك كل شهر الثمنات ديالو. اوكي دونك من تشد كل شهر شحال كونسوميتي، كل شهر شحال طبق هي القاعده اللي وريتك الاولى واللي هي ديال لي طرونش. لقيتي 5 تقول ها هو وتشد وتحسب، تقول عندي الثابت ديال الماء 15 درهم، عندي الثابت ديال الضوء 12 درهم فاصل 24، وحسب بورسونتاج ديال التفيه 7% ودير الحساب ديالك كل شهر وجمع غادي يعطيك هذاك هو الثمن اللي خاصك تخلص في الاخر ديال هذيك الشهور كاملين. طبعا الثمن كيكون مقدر لانه مجموع الشهور. في هذه الحاله اتصل بالموزع ديالك، قول ليه تفاهم معايا اخويا، تصارف معايا، ما نخلصش لك كلشي في دقه. الموزع ديال كازا اكد لي انه كيتفاهم مع الناس وكيتصارف مع الناس وداير معاهم حتى 6 شهور. موزع ديال المدن الاخرين ما عرفتش، صونيو عليهم الو واش كتفاهموا معنا تصارفوا معنا، والحساب ديالك زيرو. ومن الاحسن انا نصيحتي ليك حاول ما امكن تفك عليك بشويه لانه غيتراكم عليك، داك التراكم كيكون مرهق. وهذا الشيء اللي فهمت في الفيلم كامل. واللي عنده شي سؤال يصيفطوا لي، الا كنت غلط في شي حاجه صحوا لي، انا كنحاول غير قدر ما فهمت انايا. والسلام عليكم، سمحوا لي طولت عليكم، ولكن راه مهم هذه الحلقه وبارطاجيوها مع اصدقائكم وتهلا.